بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دلوقتي هنعمل وصفة جميلة جدا للإنفلونزا، والأيام دي احنا في فصل الخريف، ناس كتير أخدة برد ولل... وربنا يسهل إن شاء الله والوصفة تعجبكم. أنا جربت كل الوصفات، بس أكتر وصفة يعني جابت فايدة وجابت نتيجة اللي أنا عاملها ديت. معانا نص ليمونة، معانا معلقة شمر، ومعانا معلقة عرقسوس، ومعلقة حلب حصى، ومعلقة زعتر. الأربع معالق دول هنحطهم في لتر ماء مغلي. هنحط حلبة، الشمر، والعرقسوس. طبعا كل واحد الأعشاب دي ليه فايدة كلنا عارفينها، بس للأسف الكسل خلي الواحد يستسهل وياخد البرشامة، والبرشام ما بيعملش حاجة، ولا المضاد الحيوي بيعمل حاجة. بأقل بيت دلوقتي لازم تلاقي نص اللي موجودين فيه عندهم برد وعندهم زكام وعندهم كحة. هنعصر دلوقتي نص الليمونة، صدقوني الوصفة دي فيها فايدة كتير. أنا قريت كتير أوي عن علاج البرد والإنفلونزا والزكام والكحة الشديدة السعال الديكي للأطفال. الوصفة دي في منتهى الجمال، مجرد من إن إحنا هنطفي عليها دلوقتي. بعد ما تسيبها تبرد، هنصب كوباية الصبح وكوباية الظهر وكوباية آخر النهار، وهنحاول نحليهم بعسل. ما كانش ممكن نحط معلقة سكر، هي طعمها مش هيبقى وحش، هيبقى طعمها حلو إن شاء الله. بإذن الله يجيب نتيجة، وجربوا الوصفة، وإن شاء الله بإذن الله تكون بالشفاء إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.